اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم شباب، ربي يحفظكم. حبايب هالايام تشوفون مزرعة بالفيديو، يعني هاملها كلش، يعني دوم تاركها ترك، يعني اجي اصور لكم شوية وامشي للبيت، لان صارت عندي شغلة وصار عندي ظروف اللي يتواصل وياي. شكرا وخليكم على راسي شباب، خليكم ويا الفيديو، مشاهدة ممتعة. مساكم الله بالخير حبايب قلبي، شبابنا الاعزاء. هاي المن الكتاكيت اللي بيهن حب، خلصنا منهن. هسه انا راح اخليهن لان كلهن. هاي وحده وراح ارشهن من هذا، راح ارش الخانه. يقول هو الولد يقول هذا يطرد البق اصلا، ما يخليه يعني يدخل البق. راح ارش، انا قاعد ارش على الخشب، رش منا طلع الكتاكيت على مود ينشف. انا راح ارشهن لان اشوف الحب اللي بيهن خطيه، على مود انا مشغلهن قلوب. اكو ناس مثل يكتب لك بالتعليق يقول لك ها القلوب هذا السبب بالقلوب. القلوب شنو؟ شعلي القلوب؟ لا القلوب اصلا مالي بهذا الشيء، بس احنا من شغلنا على مود شنو يشوفن البقة ياكلنها، لا اكثر ولا اقل. هاي هنا عندك هسه راح ننطيها جرعة، يعني نرش الخانة ونكمل منها وان شاء الله ما عليهن بعد. هسه يا اخوان كبداية نطلع ذني على مود يتمشون، ما دام بعد وقت ياكلن براحتهن. بيض شح عندي، هذه نظفتها امس، دفنتها هاي على مود هنا جاي بيضا. هسه شو نسوي؟ خلنا نعطيهن اكل ونخليهن علاج للكتاكيت. بعد ما عندنا شيء، يعني بس نعطي الاكل لذني ونستمر بالعلاج، نكمله كله بالكامل. الهدن هنا يسرحن نشوفن احتمال مكان بالقاع. هسه يا اخوان كملتهن كلهن بالكامل ذني، كلهن خليتهن دهن. هاي خلصنا منها. جبت يود، راح شو اسوي؟ علبة تصير ب15,000. راح اعقم اول بداية هذا، وبعدين ارش مبيد للحشرات على مود شنو ما يبقى هنا للامراض. وهاي يعني راح ارش هسه مسنعة منا لشوي، واحتمال يبقى الكتاكيت هم نشوف المكان ثاني يجوز بهذه القناة، يعني بهاي بغيرها نخليهن اكبر اوسع لهن. خلينا نروح نسحب لهن العلاج، وراوكم وياه شنو العلاج وبعدين نرجع وياكم. هاي يا اخوان يستخدمونها للدواجن وهاي الامور. جبت انا كبيرة على مو شنو، هاي سعرها 15,000 لهنا، نص يعني يمكن. وجبت هاي مرشة هسه راح يترسونها، قال لي 5 سي على المرشة هاي اللي عندي 2 لتر احتمال. هاي شوفوا هالعجلي. هسه راح اسحب لها شباب وارجع لكم. هسه يا اخوان كملت هاي بهاي الطريقة، يعني ما نخلي كل عقمة. هذا قال ما يأثر عليهن، حتى من تردهن بنفس اللحظة ما يأثر. انا كلها ارد اعقمها. هسه يا اخوان نعقم بالكامل ونرجع وياكم. هسه يا اخوان شوفوا مبين عندكم، عقمت اخويا ما خليت بيش حتى السيق، يعني من فوق من جوا من هناك كله ما خليت، حتى الارضية شوفوها يعني كله عقمته. شنو اللي وراه هذا طارد الحشرات. هو قال لي عملاق، يعني شغله مضبوط. شو نسوي؟ نجيبه والله كريم بركة الله، يعني احتمال مثل يشتغل. هاي شوفوا، خلي ارش يا شباب وارجع وياكم على مود شنو قال، حتى الذبان يطرده، قال ما يخلي. وصلت هين جتها ملوكة. هاي زتن. هسه يا اخوان كملته بالكامل. ايش بقى عندنا؟ بقى عندنا ناخذ هاي نزيد لها كمية. شوف ايش قد وصل بيها، ما اعرف بعد يوضح او لا. لهذا الخط هنا الثاني. نكمل شنو التعقم هيك. شوفوا هيك مثل هاي السراقي ما سراقي. ليش؟ لان الولد يجي يسونه مرات هنا مرات ويجي يسون هنا. يعني شوفوا هسه راح ازيد له علاج هذا اللي ونرجع نخلي له. جبت هنا حلفة، هذا شوفوا هم الاعشاش. هسه توني كملت منه.
هسه نخلي له هذا نعقم بالكامل المزرعة كلها شباب ونرجع وياكم. هسه يا اخوان كملت بالكامل تعقيم السراق مثل ما قلت لكم، الاطار داير ما دايره، البيبان مثل هيك شلون هسه هذا شوفوا يعني بين مبين الرطوبة عندكم. كملت الحمد لله والشكر بالكامل. مين هنا شوف تعبانات يعني من قد البق ذني، وما اعرف بعد وين اخليهن، ما اعرف اريد لهم مكان مثل خليهن تيها بيه تايهات حتى افتح لهن شلون هسه خواتهن ذني بالله بعد ما علي بيهن ولا دخلهن مكان ولا هن يضلن يطبن لهنا يشربن ماهن واكلهن برا ياكلن هيك. انا جيتهن لقيتهن برا هناك بيهن وحده فروجه تعبانه. هسه ذني بالكتله فروجات، هاي هذا ديك هذاك ديك هذاك ديك، هو مبين يعني بس هو لا صحتهن حلوه الحمد لله والشكر. هاي تعبانه، ذني اللي هنا ماتن، ذني اللي عزلتهن اليوم، ذني عزلتهن. واكو ناس مثل تقول من الرطوبه، انا خليتهن هنا طقتهن الشمس من هاي الجهه. يعني هل معقول من سويت هذا شنو الشاحط انا مسويتهن سويت هذا على مود يحميني من الشمس. ثاني شغله الرطوبه، هاي الرطوبه، وهذاك هو القفص. شوف الارتفاع ايش قد عنه، ارتفاع بال 15 الى 20 سنتيم عن الارضيه، هاي عالي. بس هو شي يبين عندك، يبين عندك بالموبايل بعد تحكم عليه انت. ثاني شغله واحد يقول هاي من كاس نقع لهن خبز يابس صار عندهن تنفسيه وماتن. يا اخوي انت تقول لا، ايه انت تقول اذا تنقع خبز يابس يصير، انت راح تبقي الخبز يابس مشمور جواه، يعني يصير يجي الدجاج مخلفات عليه يسحق عليه صاير الوساخ عليه، شلون ما يتمرض الحلال. هسه انا طلعت مايهن ومنقع لهن خبز، راح اخبطه واحط لهن كركم وهاي الامور وارجع وياكم. هسه يا اخوان خبطته، خليت له خبز منقع، هاي وحده. راح يجي ويا بلت 2 ونخال 3. خليت الكركم والزنجبيل هذا الاسود وثوم، مو الاسود هذا القرنفل الاسود، زنجبيل هيك يصير ابيض. ذني خليتهن خبطتهن الهن. انا راح اخلي روتين يوميه هيك على مود شنو يقوي مناعتهن هذا الاعشاب. هسه جاي انطي، ذنك طلعتهن مثل ما قلت لكم، عقمت مكانهن بالكامل. شو يسوي هذا؟ يقلهم 15 بيض نبيعه. جاي يصور ابن اليوتيوبر هاولك لقفناك ادي الحمامة خطية اي يا اخوان هسه ذني طالعات ياكلن بالزرع، وهذا كملته بس يجيب لي النخال ونخليهن بلت ونقدمه للدجاج على مود كل الدجاج ياكل منه، الافراخ والكبار. هذا راح ينشف، ترى راح ينشف من النخال ومن هاي، خافوا يقولون مثل بماي ويسبب تنفسية، لا اخوي ما يسبب ان شاء الله. ليش؟ التنفسية والاي بي طقني، اي بي جاني من بداية الهوية العالية ذكرونها، يعني نزلت لكم انا الحلقة هي بينتهن الدجاجات منهن بايامها طاحن كلهن خويه. بعد الحمد لله والشكر. مثلا شو نريد نسوي؟ جبت هذا ان شاء الله، قال هذا فعال قوي ياخذونه للدواجن، هذا يكفي يعني يقول يستمر بيه هوايه. انا خليته ثخنته ما خليت يعني قليل، وقال حتى اذا تريد تغسل حتى مال الماي هم تغسله بيه هذا عادي. قال حتى من يروح الماي تغسله والذبه عادي. هسه جاب وصل النخال هذا، شوفوا شباب اي هذا شوفوا ينخبط كله سويه انجانسه كله سوا، انتهى بعد ما علي ان شاء الله. بس خلي يجيب البلت وديته على مود البلت ياكلن بيه الصغار وياكل بيه الكبار عادي، كلهن ياكلن سوا عادي هم. هاي الخانة راح اطلعها اغسلها واعقمها واخليها برا. حبايب قلبي هسه قدمته الهن، هذا الاكل جاي ياكلن هن بيه. هاي شغلة اسباب التنفسية هسه مثل ملوكة داست على اكل وجن الثانيات كلن منه، بس مو هيك يعني بهذا النظام يعني مثل داست عليه، لا ينكمد بالقاع ويصير كله اوساخ مبين ذاك يا واضح، يعني يصير بهذا يسبب عندك امراض 100%.
اذا انت مثل تعتني بين بصوره صحيحه ما عليهن. هسه بالنسبه لذني شبعانات، يعني هسه ما ودين ياكلن اصلا، شبعانات. هسه نقدم من هذا للدجاج الكارك، نرجع ندخل ذني الرقابيات. شو نطلع الثانية ذني. هاي شغله. شوف جريت، شوف الثانية. لا حول الله. هسه مثل ما قلت لكم المقطع السابق، قلت لكم عندي دجاجات راح يكركن. هاي كاركه بس هي مش شافت اخواتها السودنة، وهاي شموسه. يلا طلع نكلم. تعال اكلي تعال شمس. هي اذا اكلت وصعدت قدام هاي راح ترجع. هاي وحده كركناها، اثنين كركناها. نرجع هسه راوكم، بس راح اقدم ذني كلهن وارجع وياكم اقول لكم وين الكركته الثانيه. هسه يا اخوان هاي الدجاجه بعد ما اعرف نظامها. هاي العسليه هم كركتها بيض كحالي هنا، وخليت لها وحده من هذا الدجاجنا اللي هنا. هاي خلصنا منها. نحول المن اراويكم النوسات وين وصلنا. هاي هم انطيتهن كبرانات ما شاء الله حلوات صايرات. يعني انا من جبتهن عمرهن يوم، بيوم جبتهن يعني قبل الجمعه جو صار الخميس ذاك، صايرات الخميس وجبتهن انا الجمعه. يلا كلن واضحه ايش عندي صغير. طيتك هذا مو هذا كل، بس انت انا عارفك. خلني اطلع ذني انا مشغل القلوب علينا حله شويه. يلا كلن والباقي نخلي هذا بقى قليل للدجاجات الجوا. هاي مثل ما قلت لكم ذني كاركات هنا خليتهم، بس انها ما متعودات على هيك كرك وهاي اجواء. يرادن شنو يكون بان كركنا بصندوق. هاي خاصة هاي والله تكركين وتظلين هنا نايمة وانا عندك. هسه يا اخوان خلي ياكلن ذني ندخلهن ونطلع ذني بس هيك دقائق يعني على ما يكملن. هنا شبع عن ذني، انا ارجع بالليل هم نطيهن اكل ما عليه ان شاء الله. هسه نخليهن شوية وندخلهن نطلع ذني الثانية. هسه يا اخوان جبت هاي الحلفة خليتها الهن اعشاش. هذا احسن لهن يا ولد، يعني احتمال ما راح يبحثن ويدورن اكل بي وهاي الامور، لا ما راح يجي سنه. هسه ندخل ذني نفتك منهن ونطلع البقيه. هسه يا اخوان دخلنا الدجاج كله الكحالي والرقابي، خلونا نطلع ذني. يلا طلع المجاوع. وجبت هذا مال الاعشاش على مود راح اطلع البيض. اذا بيضات طلع البيض وسهله. اللهم صل على محمد وآل محمد. خليه اروح اشغل الاناره وودي ذني لهناك، وخلي البيض هذا مال البيض. بعد ما عندنا شيء احتمال نرجع وياكم بالليل او نرجع وياكم باكر. هسه يا اخوان رجعنا اليوم الثاني السبت. ذني عزت اللي تعبان كلش وديته لذاك المكان على خانة الاولى. هنا انطيت لهم كذلك نخال وبلت وخبز وهاي الامور، يعني شوف نسبته. خاف تقولون مثل الرطوبة وهاي الامور، شوف نسبته. هذا شوفوا نثري نعم حتى ما هسه نكمل ذني ياكلني شبعا داخلهم نطلع الذنب. هاي الشلة ما بقى عندنا شي، ننطي اكل للحمام حتى الدجاج ياكل وياهم. نعطيهن اكل خطيه بس خلي افتح المخزنة وارجع وياكم. هسه يا اخوان انطيتهن مثل ما قلت لكم تعبان طلعته وديته لهناك. بس واحد يعني بي طير من عيونه خطيه. هسه هذا العلاج جايبه وياي هم اخليهن. هذا اللي اقولكم عليه تعبان من عيونه، هذا اللي كتر السعف. انطيت لذني اكل كلهن، انطيت للبشوش، انطيت ما خليت يعني كله. هذا خايف من الديك كبير صاير عنده. هاي الدجاجة مثل ما قلت لكم كاركة كانت طلعتها ما كركت، يعني قلت ليش تخرب البيض. هاي خليها نستفاد منها تبيض.
نستفاد منها، نطلع منها بيض او فراخ وخليها، خلها تظل على عناد. انا امس ما ردت يعني ردت اهدها وبطلت. هسه راح ترجع هي لمكانها تكرك هناك، نشوف لها صندوق هي تكرك تريد بصندوق. انا اعرفها طريقتها اعرفها الا بصندوق. كركت بصندوق، كركت ما كركت خويه بيضي. هاي شوفوها، هاي الفروجة هواية هم جاي تجيني تعليقات عليها تقولون خليها ويل الرقابات. قلت لنها بعدها خطية، قلت لنها ذني شلون هن. يلا هسه حبايب خلينا ننتظر من هنا لما نطلع الدجاجات السود وارجع اصور لكم القسم الثاني. هسه يا اخوان حملة شعبية على التنظيف والتعقيم. هذا ترسته شوفوا هسه جاي يتحرك الماي. هذه خليت له يود هو مال دواجن وماي. عرش هذا الحاضن نسويه حاضن لذني نخليهن بيه حتى على مود نفتح لهن الباب يطلعن ياكلن برا. والحاضن هذا بعد خلي ارش يا شباب اكمل وارجع وياكم. يا اخوان ما بقى شي. هاي مرشة شوية تعب يراد لها. شوف خلص ترسلها هوا يلا. كلها عقم تاني. حتى هاي عقمتها بس ماكو. شوفوا خليها بس لليل لباكر ونخلي الفراخ بيه. مساكم الله بالخير حبايب. امس صار عندي ظروف، بقى الوسخ بقى الدجاج يعني عفت اصلا من شايف اللي يقول لك من الرئيسي لانه بقى على مرض هين. مفتوح بابهن انه يطبن ويطلعن براحته. شوف الوضعية صايرة. هاي شوف البيضات بس 2. طلع الكحالي بابا وشوف بيضات نخلي الطي كله ذني. روشات خلي انطي اكل شباب وارجع وياكم. يا اخوان هيك وصلن. ولد كاتب لي شكرا جزيلا حبيبي، كاتب لي دير بالك من البشيات والرطوط وذني هن اللي يسبب مرض. هذا ما دامهن ما يطلعن يصير لهن مثل حاجز وحدهن يعني ما يطلعن. مثل هذا المكان لو تحط بيه المرض، هو هسه بيه المرض وتحط بيه الرطوط والبشوش ما عليهن اي شيء. مناعته قوية يعني قوية. شوفوا يا ولد هاي الفروجة لحد الان هي لازم اروحها على علاج الكبسول. جاي اعطيها كبسول هسه جاي اشوفها الحمد لله وشكر زينة فول. يا اخوان بالنسبة للفروجات ان شاء الله ذني بيهن 2 ديوج وفروجات 2 احتمال ذني الكبار والبقية ما تن. انا ايش قلت بعد الدور اللي يفقس حتى ما اصور لكم قبل الازمه واخذ مكان اسوي له حاضن هناك بالبيت وبقيه عندي يعني دوم. ليش؟ على مود ينمو بساعة وخليكم تتفاجئون بحجمه. لان هسه احنا جايين يوميا نوثق هذا هيك وهذا هيك هذا هيك وهذا نفس النمو لا يكبرن لا هاي الامور نفس الروتين اليومي. هسه شلون هاي ابنهن ما شايفينهن. شوف ما شاء الله حجمهن. شوف هذا راح احتمال راح يبيضن زوج اكثر شي. هذا اللي جاي يقر وطيرته وينها هاي. هسه عندنا الكبار هذا لان مخاليف ذاك الكبير يمكن
ويا طيرته وين البيض الثاني؟ شنو وضعه وين؟ هذا هسه فحل كبير، وهذا يمكن لا هذا تاهت يا ولد. احتمال هاي، احتمال هاي محلق الخضر، لاني مالات جليل اللي اول شي جبت. نرجع ننطي هنا كل ردود على مود يشبع عنده خلينا نسوه. هسه يا اخوان عقمت هاي بالكامل اللي كان بيها المصابات، حتى الجدار يعني ما خليت، بس هذا كان جو حار. شوفوها هسه جاي ينزل يعني بساعة بساعة. يعني هاي تبقى على علاج هي واخواتها. هاي الفروجة الحمد لله والشكر، يعني هاي اليوم الثاني جاي نطيها ترى كبسول. الحمد لله والشكر، وين صحتها فول. هنا عندنا ميتات طلعتهن، بعد هناك هم ميتات هم طلعتهن، خلصنا منهن بعد ما عندنا. ايش تبقى؟ هاي الخانة امس انا عقمتها. هاي الدور شنو يا شباب؟ الكتاكيت اللي يطلع عندنا راح يبقى يعني ويا يمه. هسه مثل هاي تبقيسة جديدة عندنا، ما ادري بيها، انا جيتها لقيتها اللهم صل على محمد وعلى محمد مفقسة وظالة هنا. هذا عندك كريم يمكن، هذا اللون غريب اول مرة اشوفه. ذنك هذا كحلي، ذن السود، بيهن اثنين من السود وبيهن من الهراتي. بركة الله خويه، بيهن بس واحد رقاب ذاك، لان يمكن بيضة واحدة زايدة عندي وخليتها هنا. بيهن بس فروجة رقابي من هذا الحلال الجديد يعني التركيبة الجديدة. هسه اراويكم شلون تعرفين. هسه هناش عندنا هذا الكويتي الكحلي، يمكن الكويتي. هنا الاسود، يعني انا اعرف ان هسه في ناس مثل ما تعرف خطي هذا الهراتي، يعني هن مدموجات 3 هراتي قبل لا يموتن شمرتن جواهن. بركة الله هن خويا يا الله، تكون عاد تخلينا رس من الاسود ورس من الهراتي. يعني بعد شو نسوي؟ الهراتي والكويتيات ذني والله نقول بركة الله بيهن، يعني استجابة يعني يبقى عندنا رس منهن الحمد لله والشكر فدوة، بس كود يبقى عندنا يعني رس. هنا شوف تشومات انا فاتحين الباب ومخليهن على راحتهن، هم ضربتهن. هاي هسه راح اعالجهن مال امس. انا بالليل جيت بالليل ترست العلاجات ومايهن ورديت للبيت. هسه احنا ما راح نوقف. هاي الشباب ان شاء الله جايه على وجه مبيض متفرجه. وين هي ان شاء الله جايه، يعني ما باقينها شيء قليل، 10 ايام اقل 10 ايام تبيض. الدور نحولها ويا الرقابيات. هسه احنا ما نقدر نحولها، ليش؟ على مود شويه تجهز نحولها وياها. لان اللي قلت لكم عليها بركة الله، اذا قاس منا الله بيهين رزق يبقى ان شاء الله، ما قاسم الحمد لله والشكر. شو نسوي؟ مساكم الله بالخير حبايب. هسه يا ولد جبنا هاي الاكاسية 1 2 3. هاي الرمان، ورمانة بعد هاي ثانية تكية، هي 7 هن 7. راح نمشيهن، راح يصير وحدة هنا مكان الكرك، ووحدة هنا بابا هنا وحدة. هاي خلصنا منها عالطابوقة، وحدة بالركن، ويفتر لنا هذا هيجي. يعني راح نشتغلن كلهن ونرجع نراويكم نتيجتهن. مساكم الله بالخير حبايب. اليوم شباب 3 بيضات من الرقابي، بسم الله ما شاء الله. هاي احتمال بيضة ملك، هاي الكبيرة يمكن والله، لان هي بدت بيض وما اعرف بعد هل بيضتها، نسيت اصلا بيضتها من زمان انا ما شايفين. كبرن ما شاء الله. هسه عندنا شنو؟ بيض الكحالي ذني 8، وعندنا هنا ايش قد 9. عندنا دجاجة كاركة تشدج، هاي نقعناها رشيناها لان ذبان شباب وشمس، يعني كانت هنا تشوي كحالي. اجى رزقهن وخذاهن ولد
اللي أخذ 1000 ريال. الله يمهلك بيهن وشوف خير إن شاء الله. ايش عندنا بعد؟ بقت بس هاي انضافت ويا الكبار بعد. كتلنها مالي، هي تطير يعني تصعد فوق. ذني هسه على ما شنو ندخل الرقابي ونطلع ذني. هنا يا ولد ذن بيهن اتوقع يعني الكويتيات. بعد ما راح اطلعهن كتاكيت دوم برا، يبقى هنا من هنا لما يكبرن هن وامهن هاي مو لي لصاحبي. وهذني هذا هسه باصفر هرتي، اللي ورا بابيض. شو يصير البنات السود. شوفوا يعني الفرق بيناتهن واضح. جو حار موت شباب اللي يريد يشوف الفرق مال الجدري شوفوه. اكو ناس مثل تقول من البق هذا علاجه. والله شاهد ما صاير يعني. هذا خليت له 3 مرات وبعدنا امس اول امس التهي صار عندي شغل ما خليته، صار له يمكن يومين او 3 ما مخلي له. هذا علاج ما صاير. ما ادري هسه واضح عندكم. هسه شوفوه خليه يوضح. علاج ما صاير يا ولد. جيبوا عليه يعني الجدر اللي بالوجه ان شاء الله ماكو ما يبقى عندكم. هسه يا ولد ندخل ذني ونطلع ثانيات. يا اخوان اجى سر ذني. طوز من هذا لازم ارشه هسه ان شاء الله. من بيضة 6 روحا يعني ذاك الاكل تفترن وراي شكو. ذاك اكل هناك بيتمن روحا. كم خلصت على هذا يا اخوان. نقطع ونرجع. ما قلت لكم يا ولد هذا اللي زرعتين امس. هاي وحده رمانه. شو يقولون وينها رمانه؟ هاي رمانه، هاي اكاسيا، هاي كذلك، وهاي. لان يصير ان شاء الله ظل مرور الايام يعني يعليه يصير ظل. وهنا انا شنو خليت تكي 2 تكي. هاي هسه تكيه يرادني عوده امس انا ما فرغت هيك على مود شنو تاخذ مستقيم. وهاي كذلك رمانه هاي شوفوها. وهاي تكيه هم يرادلها عاليه. شوفوا حجمها عملاقه يعني. هاي هيك توصل لحد الشبك هذا شوفوها. شلونكم يا اخوان؟ هاي مثل ما قلت لكم الفروجه صارت ويذني. الولد قبل لا يستقبلهن كحالي الخلل بالسايق مبقيهن وين؟ بالصندوق مال السيارة. ميتات الفروجات بيهن وباقي بس الديج هم تعبان. هنا انا فقست عندنا بعمر 17 يوم. بسم الله ما شاء الله. هاي اللوان ما شاء الله ما شايفها يا ولد. هاي اللوان ما اتوقع شنو ما ادري، لان البقية رقابي لان خربانات 100%. لان ميتات 2 بيهن. هذا صندوق يفيدنا ميتات 2 شوفوها يعني بالبيضة كامل مكمل وميت. هسه ذني نعدل مكانهن هسه ونشوف شنو وضعهن. هنا انا ذني صحتهن. واللي يقول مثل وجبات نظام وجبات، انا انطي نظام وجبه. هسه انا ما منطيهن هسه حاليا ما منطيهن. شوفوها هسه راح انطيهن. شوف الخطيه شوف الحلو. وين اوديك؟ ايش في داليك؟ بس بدي افرغ عندي صار شغله ما لحق يا ولد. بس بدي افرغ بدي اسوي لهم مكان يعني محكم مثل السقيفه شي لازم خطيه. شنو بيضات ذني ابويا؟ ذني بيضاء شوفين. لا ما بيضات يقول. شنو سعدنا خلي نروح نشوف ذنك شنو وضعهن. هاي الدجاجة كاركة اليوم نكركها. هذا الصندوق ما صار عندنا صندوق. هاي اليوم نكركها
بيض ما بيض ما ادري. عن بيضات القاه ما شاء الله. هاي مال يومين شباب. شني 10 مال يومين. هذا الطير يراد له شني كبسول. عندي كخة الطير. كخة شني التهابات، حالة من حالة التنفسية. شوفوا يا ولد ذني الفروجات اللي قلت لكم عليهن، هذا ديش وذني فروجات اثنين فروجتين والبقية يمكن ديوش، بعد واحدة منهن ما ادري وين راحت. هاي هسه فروجة دوختني ولك. ميسي شني هاي. وهذا ديش هذا يمكن احتمال يطلع ادبس، ذاك يطلع اشقر احتمال، هذا ادبس هم. وبعد وحدة خلي نشوفها وين الشي الحلوة كبيرة يمكن هنا. طالعة شنو وضعها مدري. وعندنا هم كتكوت هنا. شوفوا شباب وين يروح عندنا. ذاك اياه. شوفوا هذا قلت اخليه حالة من حالهن، مهدود يطلع ياكل ويرجع. بعد فروجة وين؟ ما هي. هذا تكرمون الكلب هنا سوينا له ما ادري تشوفونه او لا. لان هنا هو يحفر بعد وينام هنا على البرودة. هذا في كله من هنا ومن هنا. شوفوا بس اكو بعد فروجة لازم ادورها وارجع وياكم. ما هي يا اخوان مفقودة، ما اعرف وين رايحة، ما اعرف. الحمد لله والشكر اللي موجودة عاد ترجع، لان انا قلت لكم مبقيهن يعني هدد، ما دام المهدودات ويطلعن ويفترن هاي شوية صعوبة. لان كرموا الكلاب هنا، لان على وجه تفقيس ان شاء الله بعد لهن هاي 3 ايام. لا ما هي معقولة هنا. كبرن ما شاء الله. انا ردت هسه راح اهدين هنا احتمال، بس اكو فروجة ما هي مختفية. بس يا اخوان خبطت لهن كل كم يوم انا انطيهن خالة خبز. شوف الكركم مبين يعني. هسه غسلت يدي انطيت، قدمت للكاركات لذني كلها انطيتهن. ايش عندنا بعد؟ عندنا نلم البيض ونوديها حافظة جليل يمكن هنا. يا اخوان هسه عندنا ذني 5 دجاجات، اي 5 يعني 5 بيضات جيد باليوم 5 نعمة. هذا شوف لا حول الله يا رب العالمين. شو اسوي كان؟ هاي شنو شكو هاي نعم. انت شنو انت؟ بس اعطيني ذني وبعدين نقيق. اعطيني ذني ذا يفقن هواي شدا. والدجاج ذني اذا ما بيضت هاي وكركت من هذا شوي احتمال راح اكركها، لان عندي بيضها 300 هواي. ما طلع ذني، لان انا هذا ما يعني شاد له ذيك الاهمية. باكر انزل انا اللي يحتاج مثل 10 15 يتواصل وياي اجيب له وياي للسماوة. من باكر انزل للسماوة. عندي شوفوهن، عندي اهم شي هسه حاليا راح ابزر من ذني. شوفون هسه ذني عادي وذني عادي، ذني مال الكحالي وذني مال الرقابي. لازم اكرك هسه ذني. عندي دجاجتين اكركن، بس ننتظر ذني كملن العفو دخلهم طلع الرقابي. هسه يا اخوان الجسرة ذني لو طلعان وروح عند هناك كلان. انتو وياهن ليش؟ انتو مو محسوبة وياهن؟ ما شاء الله. ظالمها التصوير. طيرة عملاقة. الرقاب الحر توب. هسه راح اراويكم بس احط البيضات ولا ذن يا اخوان. وهاي الطيرة اللي اقولكم عليها بس خد تركز. شوف لون فري هو ما شاء الله. هي بقيتها، هي هاي الوحيدة اللي بقت، ذنك العاديات طلعتهن. هاي بقت
هسه ما عندنا اي شيء ان شاء الله، كل الحلال قدمت لهن اكل. لاني قلت لكم مثل ما قلت لكم فقست. هسه خليت لها من خاله على مود هذا بعده يعني معدتها رخية، مو مال يعني شي اكل قوي. افضل شي الي ان خاله اول يوم. ليش؟ لان معدتها بعد الطير. انا من طيب ومنقع يعني وجاهز ثوم وهاي الامور بالكامل. هسه راح اعقم هاي نكملها. واحنا بعد لهنا وصلنا شباب نهاية حلقتنا مال اليوم. لا تنسونا باللايك والاشتراك.